من تسوي عيد ميلاد مو تهتم بس بالمكان، الكيك اهم شيء. الكيك لازم تكون لمساته دقيقة. اطلب اللون والشكل اللي تريده واحنا نضيف لمستنا الفنية على مناسبتك. وترى العيد ميلاد يصير عيدين اذا الكيك عجبت الشخص اللي مسوي له عيد ميلاد. وانت شيف الكيك مو اي شيء يقول لك اياه ابو المطيبات تصدق بيه. اعرف نوع المواد اللي تستخدمها واختارها زين، لان اهل المطيبات بيهم اللي ينصح وبيهم بس يريد يبيع، بالتالي انت تتضرر وتخسر زبونك. تريد تصير محترف بالكيك؟ تعال ابسطها لك. اول شيء لازم تدخل كورس، ولازم تعرف يم منو تدخل. ومال الكيك نفسية ترى هاي كذبه، اذا شغلك ما مضبوط ايش راح تعطي للزبون؟ نفسيتك؟ الكيك فن واتقان، ومو اي واحد يسوي. لازم تحدد جمهورك، اللي يدور حار مقسب ورخيص، لو اللي يدور شغل احترافي وما يهم السعر. سويت مشروع وورا شهر عزلته، ليش؟ انا اقول لك هاي سوي لي عبالي اهم شيء الادارة والانتاج، سويت ادارة مضبوطة وبديت انتج، بس ما سوقت وما حد عرف بمشروعي اصلا، شهر وخسرت وفلشت المشروع. هنا فهمت انه الادارة 10%، الانتاج 10%، والتسويق 80%، والدليل حتى الشركات والبراندات العالمية لحد الان تسوق وتسوي اعلانات. واكو مشروب غازي ماكو واحد منكم ما يعرفه، لحد الان يسوون اعلانات، وهم ما محتاجين اعلانات بس يعرفون اهمية التسويق. واكو مشروب غازي لحد الان ما حد يعرفه، خسر وعزل وراح للبيت وفيما لا. بعد ماكو شيء اسمه ماكو شغل، انت مقضيها نوم وتريد شغلك يجيك للبيت. ترى الانترنت كنز وتقدر تطلع منه فلوس وتصير غني. اكتسب مهارة واتقنها راح تلقى شغل وحده يجيك. تقدر تصير شيف كيك، تقدر تصير بارستا، تقدر تصير شيف معجنات. يا كيكة جبنا لك كيك حلو، يا مو؟ كيكة جبنا لك كيكة. ترى رواتب هالشغلات مو اقل المليون، وهاي اذا تفتح شيء خاص بيك ترى خير من الله. وخليك سبع، ترى الرزق مو للي يدعي، الرزق للي يسعي. وخليك سبع، ترى الرزق للي يدعي مو للي يسعي. مو؟ ما حد اسرع تناقض موجود. هاتو. شنو الفرق بين الكورس الالكتروني والكورس الحضوري؟ اذا انت مبتدئ بالكيك انصحك بالكورس الالكتروني، لان المدة مالته تكون اطول وعندك وقت تتعلم به اكثر، وفيديوهات الكورس تبقى عندك طول العمر ويكون ارخص لك بهواية من الحضوري. اما الحضوري المدة مالته راح تكون من 10 الى 15 يوم، فانت كمبتدئ ما راح تقدر تتعلم شيء بهاي الفترة، وبالاضافة لذلك الحضوري ما بيها فيديوهات تظل عندك، بقت انت واستيعابك، وسعره يكون اغلى من الكورس الالكتروني ومن غير كراويها وهو بس ها مو اي مدرب الكتروني يفيدك، اني افيدك بس غيري ما ادري بعد. ايش معنى انت تفيده مثلا؟ واحد اعطيه معلومات دقيقة 100%، فانت بهاي المدة ايش راح تتم.